ايه ده؟ خد تعالي هنا اقعد يلا. لا لا خدي هنا تعال. ايه ده؟ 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 خدي ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ خدي هنا ايه ده؟ ايه ده؟ خدي ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ريتا ايه ده؟ ايه ده؟ خد ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ خدي هنا تعالي. خدي تعالي هنا. خدي تعالي هنا. ايه ده؟ ايه ده؟ خدي. ايه ده؟ خدي.